دابا بالنسبة لهاد l'exercice قالك la synthèse de l'acide sulfurique passe par la récupération du soufre liquide à haute température à partir de l'oxydation avec l'oxygène du sulfure d'hydrogène H2S. Cette récupération de soufre liquide passe par deux étapes. يعني قالك إلا بغينا l'acide sulfurique غنحصلو عليه من لو soufre liquide وإلا بغينا لو soufre liquide غادي نحصلو عليه à partir de sulfure d'hydrogène يعني SH2 اللي هو غاز ان غاز بلس l'oxygène يعني par l'oxydation. باش ندوزو من هنا حتى لهنا تيلزمنا deux étapes. Première question, proposer les deux équations de réaction de ces deux étapes, sachant qu'aucun autre réactif n'est introduit au cours de la seconde étape. يعني قالك عطيني جوج ديال لي زيتاب، يعني جوج ديال لي زيكواسيون اللي غادي نمروا من هنا حتى لهنا. بالنسبه لهاد الرياكسيون هنايا هاد لو دو زيتاب انا اصلا كنكون قاري الكور من قبل، يعني الكور ديالي كنكون قاري على السفر. هنا واحد البروسيدي اللي غتكونوا قريتو هو لو بروسيدي دو كلوز. هاد لو بروسيدي دو كلوز فيه جوج ديال لي زيتاب اللي هو هاد التمرين نيت. يعني قال لك الا عندك اسيدي 3 موليكول ديال H2S، يعني عندي 3 موليكول دو H2S. بروميير موليكول كتوقع ليها لا كومبيستيون افيك لوكسيجين وكتعطينا SO2 بلس لو. دابا ما تهمناش لي كاليبر ديال ليكواسيون، المهم هو نفهمو دابا البروسيدي ديالنا. هادي ليطاب الاولى هادي هي بروميير ايطاب. دوزيام ايطاب اللي عندنا في هاد البروسيدي هو هذا، يعني هاد الموليكول ديال SO2 كتغياجي avec les deux autres molécules ديال H2S، يعني غياجي شنو كتعطينا هاد هنايا، يعني SO2 مع لي دو موليكول ديال H2S شنو كيعطيونا؟ كتبقى عليهم غياجي وكيعطيونا هنايا غيكون عندنا لو سوفر ليكيد، عفوا قلنا لو سوفر اللي هو ليكيد بلس H2O بلس لو. يعني هذا هو لو بروسيدي ديالنا. دابا نكتبوهم على شكل ايكواسيون هما هادو. يعني هاد السؤال الاول راه هو هذا، يعني غطلب منك تعطيه البروسيدي، يعني بغا لي دو زيتاب يعني غتعطيه لي دو زيتاب اللي كاين عندنا في البروسيدي هما هادو. بروميير ايتاب هي هادي، دوزيام ايتاب SO2 réagit avec les deux autres molécules ديال H2S باش يعطينا لو سوفر ليكيد بلس لو. دابا نكتبو لي دو زيكواسيون ديالنا، نخرجو لا كيسيون نيميرو 1. عندي اول حاجه عندي SH2 بلس l'oxygène غادي يعطيني SO2 بلس لا H2O. عندي واحد الموليكول ديال لو هنا و دو موليكول ديال لو غيمشي، يعني 3 2. فوالا هذه هي البروميير ايتاب، يعني ايتاب 1. بالنسبه ليتاب 2، بالنسبه ليتاب 2 شنو غتعطينا؟ بالنسبه ليتاب 2 غناخدو الاس او 2 بلس دو موليكول ديال اس اش 2 اللي غادي يعطينا هو هنا غيعطينا لو سوفر اللي هو ليكيد. بالنسبه لهنا راه ان غاز، هنا ان غاز، هنا غاز، وهذا حتى هو راه غاز حقاش ا طومبيراتور. بالنسبه لهنا راه غاز، وبالنسبه للسوفر راه ليكيد، يعني غادي يعطينا بلس H2O. غادي نديرو الموازن ديال المعادله ديالنا، يعني SO2 غتعطينا هي S، يعني 3S، عندنا هنا 3 وعندي
4 ديال اج يعني هي هنايا 2 اج دوزو جوج في الاكسجين هي جوج يعني عندنا جوج هي هادي يعني هادو هما هادي هي لا كيسيون نيميرو 1. بالنسبه لا كيسيون نيميرو 2 اش قالك اكريغ ليكواسيون بيلون دي دو رياكسيون بريسيدون يعني خصنا نعطيوه لا رياكسيون جلوبال. فوالا هنا بالنسبه لا رياكسيون جلوبال سهله عندي نيميرو 2 يعني ليكواسيون جلوبال ديالي غادي ندير عندي هنا ال SO2 عندي هنا ال SO2 غادي يبقى ليا هو SH2 مع 2SH2 هي 3SH2 اللي هو ان غاز بلس يعني 3 دومي ديال الأكسجين غادي يعطيوني هنايا عندي 3 موليكول ديال 3 سوفر ليكيد هذا وعندي هادي موليكول ان موليكول بلس 2 موليكول يعني هي 3 موليكول ديال H2SO. فوالا هذه هي لا دوزيام كيسيون. شوفوا دابا لا تروازيام كيسيون. D'abord, la deuxième partie de l'exercice. Donc, la formation du dioxyde de soufre, SO2, se fait par combustion du soufre. يعني إلا بغيت ندير ال SO2 بغيت ندير لا فورماسيون ديال SO2 غادي ندير لو سوفر غادي ندير ليه لا كومبيسيون بلس l'oxygène. Voilà, باش يعطيني ال SO2. Donc, on considère un réacteur qui traite en continu une quantité journalière de 5 tonnes de soufre. يعني journalière يعني في النهار par jour كينتجو واحد 5 طون دو soufre. On considère un réacteur qui traite en continu une quantité journalière un réacteur liquide. Calculer, il y en a la troisième question, calculer le débit minimum horaire d'air. يعني قال لك le débit minimum horaire يعني في الساعة يعني المتر كيوب par heure. هذه هي l'unité باش بغاها. Introduit dans les CNTP pour que tout le soufre soit transformé en SO2 يعني la réaction totale sachant que la combustion est totale يعني عندنا الاحتراق حتى هو كامل يعني un seul sens. دابا بالنسبه للتمرين ديالنا كيفاش غادي نحسبوا هاد لو ديبي. انا عندي هنايا بالنسبه لان لو نومبر دو مول ديال لو سوفر راه ايغال ا لو نومبر دو مول ديال l'oxygène. فوالا يعني ايغال سي لو ماس دو soufre sur la masse molaire de soufre égale la masse de soufre عندي 5 طن. الا بغيت خصني نحولها للغرام باش نخدم بهذه بالغرام باغ مول غادي نضرب في 10 أس 6 sur la masse molaire هي 32 ايغال تقريبا غادا تخرج لينا هي نديروها هنايا ايغال هي 1,56 fois 10 à la puissance 5 مول. فوالا هذه هي اول حاجه يعني جبدنا لو نومبر دو مول ديال الاكسجين. يعني اش خصني نجبد لو ديبي مينيموم اوغار دير يعني ليغ راه داخل فيه الاكسجين. اذا خصني نحدد انا لو فوليوم ديال الاكسجين. هنايا حددت دابا لو نومبر دو مول ديال الاكسجين. انا عارف واحد القضيه اللي قريتها في التhermodynamique chimique ان la constante des gaz le volume molaire عفوا عندي le volume molaire des gaz parfaits égale à 22,4 litres par mol.
هادي عندي بالنسبه لي غاز بارفي. هنايا عندي ان غاز بارفي اللي هو الاكسجين. اذا غادي نخدم بهاد لا كونستانت، يعني هاد لو فوليوم مولير عندي 22,4 لتر ان مول. يعني بالنسبه ل 1,56 فوا 10 على بويسونس 5 مول، شحال هو لو فوليوم اللي عندي؟ غادي نطير الطريقه الثلاثيه. يعني هنايا نديرو لو فوليوم دوكسيجين اللي غادي ندير ليه على هاد الشكل. هنايا لو فوليوم ديال الاكسجين، وغادي نخرجو نمسح هاديك. يعني عندي لو فوليوم دوكسيجين ايكال هو 1 ولا 22,4 فوا 1,56 فوا 10 على بويسونس 5. يعني لو فوليوم دوكسيجين ايكال تقريبا إلا حسبناها غتخرج لنا 34,944 اللي هي فوا 10 على بويسونس 5 اللي هي تقريبا 35 فوا 10 على بويسونس 5. ومنساوش لونيتي اللي هي اللتر. فوالا، يعني هنا باللتر، حنا ما طالبينش منا باللتر، هما بغاوها بالمتر كوب بار اور. يعني حنايا غنشدو هاد المتر كوب غنحولوها لمتر كوب ايكال اللي غتساوي لنا هي 35 فوا 10 على بويسونس 5 فوا 10 على بويسونس موان 3 باش نحولوها، حيت اللتر هو الديسيمتر كوب. الا بغينا نحولوه للمتر كوب غادي نضربو في 10 أس ناقص 3، يعني غتخرج لنا هي 35 فوا 10 على بويسونس 2 اللي هو بالمتر كوب. فوالا. ولكن هذا لو فوليوم دوكسيجين، هما باغيين لو فوليوم دير. يعني حنا بغينا ندير هكا. حنا عارفين ان لابوندونس لو بورسونتاج، يعني لابوندونس دوكسيجين دون لير، فوالا، ايكال ا 20%. يعني ان 100% ديال لير فيها 20% ديال الاكسجين. فوالا. هنا عندي 35 فوا 10 على بويسونس 2، يعني 35 فوا 10 على بويسونس 2 متر كوب. شحال فيها؟ يعني شحال كمية ديال الهواء اللي خصنا ناخدو، يعني شحال ديال اللير اللي خصنا ناخدو. غادي نديرو لو فوليوم دير ايكال هو 100 فوا 35 فوا 10 على بويسونس 2 sur 20%، يعني 20 هنا ايكال غادي تخرج لنا تقريبا يعني ايكال 17,500 متر كوب ديال لير. بالنسبه لهاد لو فوليوم، يعني هادي راها باغ جور، حقاش بدينا في او ديبار بدينا بلا كونتيتي باغ جور، يعني 5 طون باغ جور. هنايا خرجنا لو فوليوم ديال الاكسجين حتى هو باغ جور. حنا خصنا باغ اور، يعني غادي نقسمو على 24 ساعه. نديروها هنايا، نمسح هادشي غنقادي ندير به. يعني لو فوليوم داير ايكال هو 17,500 sur
24 égal تقريبا غادا تخرج لنا هي 729 mètres cubes par heure. Voilà, هذه هي la question numéro 4. Volume يعني هذا هو الفوليوم مينيموم، الفوليوم مينيمال ديال l'air ديالنا. هذه هي la question numéro 3. دابا نشوفوا la question numéro 4 اللي غتكون في الجزء تاعو مستقل. بالنسبة la troisième partie de l'exercice، ياك la réaction de conversion de SO2 en SO3 يعني SO2 نحولوه SO3 ما نحصلو est une réaction équilibrée يعني كاين واحد l'équilibre voilà قالك et qui se fait en présence d'un catalyseur يعني كتكون عندنا catalysé. Voilà. La quatrième question, quel est ce catalyseur et donner l'équation de cette réaction. Voilà. Yani, l'équation de cette réaction, أول حاجة هو الكاتاليزور. نهضروا على الكاتاليزور. 4 بالنسبة للكاتاليزور. الكاتاليزور اللي غادي نستعملو هو ان كومبوزي à base de vanadium اللي هو V واللي تنستعملو بزاف هو V2O5. هذا هو اللي تلقاوه بزاف بالنسبة إلا بغا ندير واحد هاد النوع ديال لي رياكسيون كنستعملو لو V2O5. بالنسبة الشق الثاني قالك دوني لا رياكسيون. بالنسبه لا رياكسيون عندنا هي SO2 غادي تعطينا SO3 باش ندوزو من هنا لهنا يعني خصنا بليس ان دومي دوكسيجين يعني خصنا نزيدو الاكسجين وهاد الرياكسيون راها اكيليبري. فوالا هذا هو la quatrième question. D'abord, نشوفوا la cinquième question. Égal, il y a moins 94,815 joules Kelvin moins 1 في المول moins 1. أعطوني جول وهنا الكيلو جول يعني مخصنيش نخلط بيناتهم. دابا هادشي فين غينفعني؟ هادشي غينفعني باش نحسب لينيرجي ليبر دو غيبس دلتا ار جي ايكال هي قلنا غتساوي لنا هي دلتا اش موان تي فوا دلتا اس. الا بغيت هادي انا حسبتها هادي انا حسبتها غادي تساوي ليا هي موان 98,27 يعني سواء نحتفظ بالجول سواء بالكيلو جول. يعني انا غنحتفظ بالجول غادي نضرب في 10 يعني فوا 10 على بويسونس 3 موان 650 يعني تي ان كلفن فوا موان يعني موان 94,815 يعني هنايا غتولي عندي بلس يعني هنايا فوا 94,815 ايكال غادي تخرج ليا تقريبا هي 3,665 فوا 10 على بويسونس 4 جول باغ مول. ديما لونيتي رد مع البال. يعني غادي نكمل دابا. انا خرجت لينيرجي ليبر دو غيبس يعني عندي قلنا عندنا دلتا ار جي ايكال موان ار تي ان دو كا يعني الا بغيت كا ايكال هي ليكسبونونسيال ان بويسونس موان ار تي
sur دلتا جي ار. غادي نجيو غادي نعوض، يعني هنا هي كا إيكال هي ليكسبونونسيال ديال موان ار، يعني هي موان 8,314 فوا 650. هادي عندي بالكلفن منساهاش. وبالنسبة لهنايا عندي هي 300,65 فوا 10 على بويسونس 4. غادي نجي نحسبها تقريبا غادي تخرج ليا هي 8,82 فوا 10 على بويسونس 2. فوالا، حيت هادي عندي بالجول باغ مول، وبالنسبة لهادي راه كتكون عندي بالجول فوا تقريبا المول موان زان كيلفن موان زان. غادي تخرج ليا بدون وحدة سون اونيتي. بالنسبة لهاد لا فالور، إلا شتا هاد لا فالور بزاف راها سوبيريور بزاف ا زيرو. يعني شنو غادي نقول؟ هنا غادي ندير واحد الكونكليزيون. الكونكليزيون ديالي هي لا رياكسيون ديالي كوازيمون توتال. يعني كاينه في لو سونس ولا كوازيمون توتال دون لو سونس ديريكت، يعني لو سونس فوالا. هذه هي لا سانكيام كيستيون ديالي. يعني راه في المينيرال 1 قريناها في دياغرام دي لينغام 1، وضروري شويه ديال الترموديناميك وهي غتخرج. دابا نشوفو لا سيزيام كيستيون. دابا بالنسبه لهاد لا بارتي قالك lors de la synthèse de SO3 à partir de la combustion de SO2، يعني نديرو ليه l'oxydation SO2، on fait réagir à 650 Kelvin des volumes égaux de dioxyde de soufre et d'air. يعني نفس la réaction، يعني SO2 plus oxygène et demi d'oxygène تنا SO3 راه هي الكومبيسيون، يعني هذا غاز فوالا. هنا شنو اللي غادي يتبدل؟ هو انه فاش بغا يديروا لو ميلانج غادي ياخدو دي فوليم ايغو دو ديوكسيد، يعني لو فوليم ديال اس عفوا لو فوليم ديال SO2 ايغال لو فوليم ديال لير. فوالا، حنا عارفين لو فوليم دير ديالنا راه داخله فيه غير 20% ديال الاكسجين، يعني هنايا عندي غير 20% ديال 20% ديال O2. فوالا، يعني شنو كتعني لنا؟ ان هاد لو فوليم ديال SO2 راه ايكال هو 0,2 لو فوليم دو لوكسيجين. فوالا، حيت هنايا حيت الا خدينا واحد 100% ديال لير، يعني 100% ديال لير غادي نلقاو فيها غير 20% ديال الاكسجين. يعني ان واخا خلطت هاد الكونتيتي ايكو، ولكن بالنسبه للاكسجين راه ماشي ايكو. حنا اللي غيدير لنا الكونديسيون هو الاكسجين، ما يديرش لنا شي اليمون اخر. يعني اني الا خديت هنايا الا خديت 1 مول ديال SO2 راه غادي ناخد معاه غير 0,2 مول ديال الاكسجين. فوالا، يعني هنا فين بغيت.
دابا باش نخرجوا لو روندمون باش نخرجوا غادي نديرو لو طابلو دافونسمون. انا وريت لكم هادشي غير باش نتفاهموا عليه. دابا غنديرو الطابلو دافونسمون عاد غيبان لينا. SO2 اللي هي غاز بلس ان دومي اوكسجين غاز تيعطينا هو قلنا تمشي في لو سونس ان، يعني راه غتكون عندنا هكا من لا كيسيون بريسيدون. دابا غتولي عندنا SO3 اللي هي ان غاز. فوالا دابا لو طابلو دافونسمون غادي يجيني على هاد الشكل. هنا عندي تي زيرو يعني تي او ديبار، هنا تي ديفيرون زيرو، وهنا تي à l'équilibre. يعني عندي هنايا بالنسبة ل SO2 غادي تكون عندي ان زيرو، يعني واحد الكونتيتي. يعني علاش؟ حيت عندي هنا عندي ان زيرو، وبالنسبة للأكسجين عندي 0.2 ان زيرو، حيت قلنا الأكسجين تيمثل غير 20% من لاغ. يعني تيمثل لينا غير 20% ديال لاغ. يعني الا كان هنا ان مول، حيت هنايا لو فوليوم ايغو ديال الاس او 2 وديال لاغ. هنا عندي غير 20%، يعني يلا 0.2 من الهواء. يعني الا كان عندي ان مول ديال لاغ راه فيه غير 0.2 مول ديال الاكسجين. فوالا يعني هنا 0.2 ان زيرو، وبالنسبه لهنا عندنا زيرو. بالنسبه لهنا ان زيرو موان اكس، وبالنسبه لهنا غتكون عندي 0.2 ان زيرو موان اكس، لا عفوا موان ان دومي اكس. هنا الكويفيسيون مخصناش ننساه. فوالا هنا عندي اكس. بالنسبه لهنا غتكون عندي ان زيرو موان اكس اكيليبر، وهنا غتكون عندي 0.2 ان زيرو موان ان دومي اكس اكيليبر، وبالنسبه لهنا غتكون عندي اكس اكيليبر. هذا هو الطابلو دافونسمون ديالي. دابا غادي نجي وغادي نخرج لو روندمون. لو روندمون غادي نرمزو ليه ار ايكال هو اكس اكيليبر، يعني الكونتيتي اللي تنتجات هنا ديال اس او 3، يعني هو اكس اكيليبر على ان زيرو اللي كان عندي لو ديبار، يعني اس او 2. الا بغيت نخرج اكس اكيليبر، هنا ما عرفناش واش تم الاحتراق ديال كلشي، ولكن اللي عندي قليله هي الاكسجين. يعني غادي ناخذ ولا نخرجهم من هنايا وغادي تبان ليا هنايا. غادي اللي عندنا قليله، الكميه اللي عندنا قليله هي ديال الاكسجين، يعني غادي نشد 0.2 ندير هنا اس. هنايا عندنا 0.2 ان زيرو موان 0.5 اكس اكيليبر ايكال ا زيرو. يعني غادي نخرجو ان زيرو باش نحيدو هاد ان زيرو من هنايا. يعني هي اكس اكيليبر ايكال، الا بغينا اكس اكيليبر غادي تخرج لينا هي 0.2 sur 0.5 ان زيرو، يعني اللي غتعطينا هي اكس اكيليبر ايكال. هنا اللي درنا غادي تخرج لينا هي 2 sur 5 ان زيرو. دابا غادي نجيو نعوض هنايا ايكال هي 2 sur 5 ان زيرو sur ان زيرو. ان زيرو غتمشي لنا مع ان زيرو غتبقى لنا هي 2 sur 5.
إيكال 0,4. إلا بغيت أون بورسون يعني غتحط لنا هي 40%. فوالا هاد الكاميرا فوالا يعني غتعطينا 40%. هذا هو لو روندمون ديالنا ديال هاد لا سانتيز. دابا نشوفو لا كيسيون نيميرو 7. D'abord, بالنسبة لا dernière question, lors de la synthèse de SO3 à partir de la combustion de SO2, on fait réagir à 650 Kelvin des mélanges équimolaires de dioxyde de soufre et d'oxygène. La pression équilibre étant 1 bar, calculer le rendement de cette réaction. يعني بحال la sixième question, شنو الفرق اللي كاين؟ عندنا la même réaction. عندنا SO2 اللي هو ان غاز بلس ان دومي d'oxygène اللي هو ان غاز غادي يعطينا SO3 اللي هو ان غاز. هنايا شنو الفرق؟ هنايا عندنا يعني الا كانت عندنا هنا ان زيرو هنا غتكون عندي ان زيرو، حيت هو قال لك ان ميلونج ايكويمولير. يعني الا كان ميلونج ايكويمولير يعني كناخد ان مول من هنا ان مول من هنا. خديت ان مول دو اس او 2 غناخد ان مول ديال لوكسيجين. هذا هو ايكويمولير. يعني هنايا ساهل شويه ماشي بحال الاخر. هنا غادي نجي نسطر لو طابلو دافونسمون. طابلو دافونسمون ديالي غيجيني على هذا الشكل. فوالا 3 T 0 يعني au départ. بالنسبة لهنا T ديفيرون 0 وهنا T à l'équilibre. فوالا هنا يعني عندي ناخد هنا فوالا يعني هنا إلا كانت عندي هنا غتكون عندي ان زيرو، هنا غتكون عندي ان زيرو حيت ان ميلونج ايكويمولير يعني ان مول من هنا ان مول من هنا. بالنسبة لهنا غادي تكون عندي زيرو، هنا ان زيرو موان اكس، لكن هنايا غتكون عندي ان زيرو موان ان دومي. منساش لي كويفيسيون ديالي اكس، وهنايا تكون عندي اكس. بالنسبة لهنا غادي تكون عندي ان زيرو موان اكس ايكيليبر. بالنسبة لهنا تكون عندي ان زيرو موان ان دومي اكس ايكيليبر. بالنسبة لهنا غتكون عندي اكس ايكيليبر. فوالا دابا غندير ار بريم حيت قبيله سميتها ار لو روندمون اكس ايكيليبر على اكس ايكيليبر على ان زيرو. يعني لا كونتيتي ديال اس او 3 ديال لو برودوي على لا كونتيتي دو ديبار. هنايا غادي نخرج اكس ايكيليبر باش نحيد ان زيرو. هنايا المتفاعل الموحد تشوفوه غير بالعين غيخرج ليا هو لو سوفر يعني لو سوفر دي اوكسيجين. حيت هنايا ان زيرو عندنا موان ان دومي اكس ايكيليبر. الا خرجت ايكالا زيرو الا خرجت اكس ايكيليبر غتخرج ليا هي دو ان زيرو. بالنسبة لهنا عندي ان زيرو موان اكس ايكيليبر ايكالا زيرو. الا خرجت اكس ايكيليبر غيخرج ليا هو ايكال ان زيرو يعني المتفاعل الموحد هو لو اس او 2. اذا غادي ناخد ايكال اكس ايكيليبر ايكال ان زيرو على ان زيرو يعني ايكال ان يعني هي 100%. هذا هو لو روندمون يعني لا رياكسيون توتال مبقات لي حتى شي حاجه من اس او 2. فوالا